هرم مازلو للاحتياجات. ببساطة هو إطار نفسي ممكن يغير الحياة الشخصية والعملية ويفتح آفاق غير محدودة. على الرغم من أن النظرية دي أطلقت في سنة 1943، ما زالت تستخدم حتى الآن، وبيتم الإشارة إليها في أحيان كثيرة. هرم مازلو للاحتياجات هي نظرية وضعها عالم النفس إبراهام مازلو، كانت في بحث قدمه بعنوان نظرية الدوافع الإنسانية. الهرم بيمثل ترتيب الاحتياجات الإنسانية بدءاً من الأساسيات إلى أعلى مستويات الإنجاز. النظرية بتوضح احتياجات الإنسان في شكل هرم ب5 مستويات. أول مستوى من قاعدة الهرم هو الاحتياجات الفسيولوجية، بمعنى أساسيات البقاء، زي الطعام والماء والنوم والمأوى. بدون الاحتياجات دي أي إنسان مش هيقدر يركز في أي حاجة تانية. تاني مستوى هو احتياجات الأمان، بمعنى الإحساس بالاستقرار والأمن والصحة، وده شيء طبيعي لأننا بمجرد تلبية الاحتياجات الأساسية بنسعى للحصول على الأمان، زي المحافظة على الصحة والاستقرار المالي. المرحلة الثالثة هي الحب والانتماء، اللي بتعبر عن علاقاتنا الاجتماعية بالأسرة والأصدقاء والحب والزواج بشريك الحياة. المستوى الرابع هو احتياجات التقدير، بمعنى الرغبة في كسب الاحترام والتقدير والإحساس بتحقيق الإنجازات. المستوى الخامس هو تحقيق الذات في النمو الشخصي والمهني، والإحساس بتحقيق كل الأحلام والإمكانيات. عملياً المرحلة دي أصعب مرحلة يمكن الوصول إليها، لأن الإنسان بطبيعته كل ما بيحقق حلم بيسعى للوصول للحلم اللي بعده. السلوك ده في حد ذاته شيء إيجابي، لأنه بيحفزنا إننا نسعى دايماً لتحقيق المزيد. طيب إزاي نوظف نظرية مازلو للاحتياجات في الحياة الشخصية؟ النظرية بتساعدنا في فهم وتحديد أولوياتنا أو احتياجاتنا. مثلاً لو شخص بيشعر بالوحدة هيبدأ يفكر في أنسب نشاط يعمله في وقت الفراغ، زي ممارسة رياضة أو الخروج مع حد من الأصدقاء. إزاي نظرية مازلو ممكن تساعدنا على النمو الشخصي؟ أول تطبيق ممكن يكون مرتبط بتحديد الاحتياجات، بمعنى تحديد المستوى اللي عايز تركز عليه في التسلسل الهرمي. مثلا لو قلقان بخصوص مستقبل وظيفتك، هيكون من الصعب التفكير في بناء علاقات إيجابية أو تحسين القدرة على الإبداع، وبالتالي لازم تفكر الأول في حل لإزاحة إحساسك بالقلق. تاني تطبيق ممكن يكون مرتبط بتحديد الأولويات، بمعنى تحديد ومعالجة الاحتياجات الغير مكتملة أو الغير ملباة خطوة بخطوة. مثلا تحديد ميزانية لتحسين الأمور المالية أو التفكير في تحسين قدراتك أو دخلك. التطبيق الثالث ممكن يكون تحقيق الرضا عن النفس أو القناعة، بمجرد تلبية الاحتياجات الأساسية. التركيز على أنشطة النمو الشخصي زي تعلم مهارة جديدة أو تطوع لمساعدة حد محتاج عن طريق تقديم أي نوع من أنواع الدعم، أو عمل مشروع يكون مصدر شغف. الأنشطة دي مجرد أمثلة بتؤدي للإحساس بالرضا عن النفس. مش بس كده، دي كمان بتحفز كل واحد فينا إنه يعمل أكتر. الكلام ده مرتبط بنظرية اسمها نظرية تحديد الذات أو Self Determination Theory، وهي نظرية لدراسة الدافع البشري والشخصي اللي بيحرك كل واحد فينا. النظرية بتوضح أهمية القدرات الداخلية اللي بيوظفها الإنسان في تطوير الشخصية وتنظيم السلوك الذاتي، وبالتالي النظرية بتركز على دراسة ميل الإنسان الفطري والنفسي للنمو، وده بيشكل أساس لتحفيز النفس وتكامل الشخصية. النظرية حددت 3 احتياجات أساسية لتسهيل الميل الطبيعي للنمو والتكامل: الحاجة إلى الإحساس بالكفاءة، الحاجة إلى العلاقات الاجتماعية، والحاجة إلى الإحساس بالاستقلالية. معنى كده إننا محتاجين نشعر بالتميز والدفء الاجتماعي واستقلاليتنا علشان ننمي قدراتنا. بالنسبة لتوظيف نظرية مازلو للاحتياجات في مجال الأعمال،
الشركات والمؤسسات ممكن تكون قوية وناجحة بتطبيق النظرية دي. مثلا تحفيز الموظفين، ده بيبتدي بتلبية الاحتياجات الأساسية زي الرواتب العادلة، والحرص إن بيئة العمل تكون العلاقات فيها صحية، مع التركيز على بناء ثقافة الانتماء للشركة من خلال تشجيع الصراحة والوضوح في التعاملات، وتنظيم أنشطة لبناء روح الفريق. نظرية مازلو ممكن تدينا فهم أفضل لاحتياجات العملاء، وبالتالي إزاي نقدر نحسن خدمة العملاء. فهم طبيعة واحتياجات العميل عن طريق البيئة أو المكان الجغرافي أو القوة الشرائية بيساعد في تصميم منتجات تتناسب مع ذوقه، وتخطيط تسويقي أفضل للوصول إليه. تطوير القادة، نظرية مازلو للاحتياجات بتشجع القادة على تحسين قدراتهم واكتساب مهارات جديدة، وده بيكون حافز ليهم إنهم يشجعوا الآخرين. السلوك ده بيخلق جو عام من الإبداع في المكان. أبحاث كتير ومقالات وضحت إن الشركات اللي بتدي أولوية للأمان النفسي والشعور بالانتماء بتشهد معدلات أعلى من الاحتفاظ بالموظفين وبناء بيئة صحية تحفز على الابتكار. في النهاية، هرم مازلو للاحتياجات مش بس نظرية، هو دليل لفهم النفس وفهم اللي حوالينا بشكل أفضل، سواء كان التركيز على تطوير النفس أو إدارة شركة أو إدارة فريق عمل. لازم تسأل نفسك وتسألي نفسك، أنا موقعي فين من الهرم وعايز أوصل ليه؟ الوعي الذاتي أو اكتشاف النفس هي بداية رحلة، أنت لوحدك أو أنت لوحدك اللي هيحدد المستوى الحالي وكيفية الوصول إلى أعلى مستوى. بتمنى لكم كل التوفيق والنجاح.